ايه ده؟ هي امي مش هتاكل معانا ولا ايه؟ امي فين يا ريهان؟ امك تحت الترابيزه؟ بتقول حاجه يا اسلام؟ انا مش فاهم حاجه يا نجوى. امي فين يا ريهان؟ امي مش هتاكل معانا ولا ايه؟ مامتك يا اسلام راحت تعمل شوبينج. هو ما جالهاش هنا ليه؟ امي فين يا نجوى؟ يا ابني ركز، امك تحت الترابيزه. ايوه يعني فين؟ فين امي؟ ما قلت لك يا اسلام بتعمل شوبينج. لا يا اسلام يا ابني، انا مش بعمل شوبينج، انا تحت الترابيزه. ايه يا ريهام؟ انت كمان بتقلدي صوت امي؟ لا انا مش هسكت بقى كده. هعمل ايه يا اسلام؟ من كتر ما بقعد مع مامتك بقيت بتكلم زيها. نجوى هسألك سؤال واحد بس وتردي عليا. امي فين؟ يا اسلام يا ابني انا بقول لك انا هنا تحت الترابيزه، انا هنا يا اسلام. يا اسلام بص تحت، مامتك تحت الترابيزه وبتنادي عليك. امي فين يا جدعان؟